لو انت هتشبك بطه؟ اه. يعني دونا عن بنات الخال ما لقيتش غير بطه. ايه مالها؟ في حاجه تتعيب؟ الشهاده لله ما فيهاش حاجه تتعيب. امسك دي وتعالى ورايا. بلاش بلاش يا كوتش. بلاش ليه؟ اسمع كلامي، بلاش المشوار ده من اساسه. انت شارب حاجه ياض ولا ضارب حاجه ولا عامل ايه؟ يلا. بطه مش ليك يا مرزوق. بطه ما بتحبكش. تقول ايه ياض؟ بطه ما بتحبكش يا كوتش. انا مفيش مره ما بتحبنيش. الا بطه، دي الحقيقه يا كوتش. بطه بتحب واحد تاني. بتحب مين؟ انت بتحب مين؟ بتحب مين يا بركات.